Wow. Hello, Hi, ma'am. hello. Hello, good afternoon. Good Welcome afternoon. Thank you. back. The usual order, madam. Yes, please. Golden French toast and coconut milkshake. Yes, but give me two for me and for my mom. Okay, ma'am. Sure. Thank you so much. Anything else, madam? No, that's it. Thank Thank you so you. much. Your order, ma'am. Thank you. The golden French toast. Yes. Yeah. هيدي لإلك يا سوسو، جربي لي اياها. انا اليوم لا diet ولا شيء، انسوا. Diet how? ايه، diet شوي. Two coconut milkshake. بحب كل شيء فيه coconut. هيدي coconut milkshake لازم تجربوها، لازم ضروري. شو، عجبتك؟ لا، انا ما بيعجبني، كثير طيبة. ما بيعجبك العجب. طلبت coffee كمان، خلينا نشوف. Hi, ma'am. Hello. Yeah, This is our new product. It's called Dirty Espresso, ma'am. Dirty espresso. Yes, ma'am. والله it looks You can mix it by just simply transferring it on another cup. Because this Okay. one will Okay. go. Let me do that. لا، بقلبها. اعمل لها transfer. Okay، مبين مسقعة، يعني هيدي اللي بتبورد، عرفتوا؟ طيبة. طيبة والله، wow. صحتين. So me عم بشرب مرة وحدة coffee، صار لي 10 ايام ما شربت coffee. برافو. من وقتها ما اجيت ما شربت coffee. So leave me alone, please. It's my time. دوقيها شو طيبة، مش كتير حلوة. طيبة. ابدا مش كتير حلوة. هي احلى يا ماما، مش منيح الحلو، طيبة كثير. Guys، انا شنيئة بال coffee، شنيئة بالماتشا، ما بيعجبني العجب. طيبة كثير. بس اللي هيدي حسيت انا خلص هيدا حتكون my favorite. منيح اللي عملوها، it's new drink، بعتمدها. So قالت لي فيني ادخن؟ قلت لها نفسك؟ قلت لها لا، انا عندي بتلعى نفسي يا سوسو من الطبخ. يعني ما بتحكمك حرقة فيها؟ لا لا، اول ما الريحة، الريحة. قلت لها كيف بدي اوقفها لسوسو من الطبخ؟ كيف بدي اوقفها؟ قلت لها ماما، انا اخر فتره اذا عم شم ريحه طبخ عم تجيني الحرقه. لا. قالت لي لا كثير هالقد عن جد، وحياة الله ما بقدر شم ريحه الطبخ guys، ما فيني. اذا بشم ريحه الطبخ، اذا بكون جوعانه بتروح الجوع تبعي. امبارح، اولت امبارح كنت نايمه هيك، اجيت من الشغل قلت خليني شوي ريح، ولا بوعى بشم ريحه طبخ بالبيت الساعة 9. مين عم يطبخ؟ الماما منا هون. نزلت عليهم لقيت البنات اللي عندي عم يعملوا اكل فلبيني. يا ويلي شو عملت، يا ويلي شو جنيت. منيح. عم تطبخوا وانا ونايمه، بهدلتهم. قلت لهم كل نهار عندكم انا مني بالبيت، ليه ما طبختوا؟ عم تطبخوا الساعة 9 عشية واكل فلبيني. ولعوا بخور يا حرام، يركضوا يولعوا بخور، يرشوا بهالبارفان، يفتحوا. خلص انا جنيت جنيت، قلت حروح على الجيم كرمال ما شم ريحة الاكل بالبيت. ما فيني ريحة طبخ، ما فيني يا سوسو. ما حكمتك حرقة؟ ريحة أنا ما أكل. سمعتها. أنا already ما بطيق ريحة الأكل بالبيت، وبس هلا مستحيل طيق ريحة الأكل. ستي بلا وحام لعيانة نفسها، كيف معها وحام؟ عندي شاف وحياة الله بس بالشهر بيطبخ مرة واحدة لأنه ما بحب شم ريحة الطبخ، ما بعرف ليش جايبته للشاف. تخيلوا قد مني صرت حساسة من ريحة الأكل. أنا ومسافرة من لبنان طلعت لبرا، ما أنا مين مين عم يطبخ بالبيت؟ مين؟ طلعت لقيت ريحة البيت، يا الله ما بعرف شو عم تطبخ سوسو، ما بعرف. ما اكل ريحه، اكل ريحة، يعني شو بدي اقول لكم الريحه، شو بدها ثلاث، بدها جمعه لتطلع من البيت الريحه. هي ريحه ما في شيء، بس عم بعمل. قلت لها ماما انا فيلا رايحه على المطار، ليه عم تعملي فيي هيك؟ ليه بدي شم هلا ولقيتي هلا بدك تطبخي؟ قال عم بطبخ لران لاولادها، روحي اطبخي لها عندها بالبيت، ليه عم تطبخي لها عندي بالبيت؟ روحي. روحي خدي حبيبي، خدي اكلاتك كلهم وروحي اطبخي عندها بالمطبخ. ليه عندي بالمطبخ تطبخي لران؟ ليه؟ محضرة كل شيء. وانت بتعرفي انه الريحة عم تزعجني. ما انت لا الريحة بعدني لهلا، بعدني لهلا الريحة بمنخاري. يا امي ما واصلة على البيت برا، طلعت لبرا وشو الك؟ لا شو بتقلي هيدي مش انا، هيدي الريحة من برا. قال مش هي، قال حدا من الجيران طابخ. قلت لها ما شاء الله. قال بتقلي مش انا، هيدا الريحة من عند الناطور. انا بعرف شو بيطبخ، كشري. ايه كشري كشري، ما خصه الناطور، الناطور ما بيسترجع اصلا يطبخ.